Oui صافي، here we go. انا شوف، مورينيو مدرب واعر ياك، انا بالنسبة لي مدرب واعر، ولكن ما غاديش يرجع الريال كما كان، صافي صعيب. مورينيو واعر حيت l'époque فاش كان فيها مورينيو كانوا لعابه واعرين، اللعابه ال mentalité تاع شحال هادي ماشي هما ال mentalité تاع دابا. تيق بيا راه هادشي حماقو. والله ما ترجع الريال كما كانت، والله لا باقي داو شي Champions League. الريال حبسات عندها الصاروفه في 15 Champions، والله لا باقي زاد شي كاس. عقلوا عليها، فاش تجي شي الريال على زاد Champions League واحد اخر انا نقرع، ما باقيش غادي تزيد. حبس الريال، حبسات في 15 Champions League، سالينا. اللعابه اللي كانوا عند مورينيو شحال هادي ماشي نفس ال qualité اللي كاينين دابا. بالرجوله باش تقول مورينيو عادي يجي ويصنع، مورينيو ماشي هو فليك. هاد اللعبة تيجي راه فليك، رافينيا خرجوا ولا واعر، فهمتيني؟ يمين يامال فرقع ال potentiel ديالو. خاصك مدرب الماني، خاصك شي مدرب زوين. مورينيو والله ما فيجيه، بالله كون كان فيجيه كون بين لك مع بنفيكا. بنفيكا راه ما مكلاسي حتى هي الاولى في البرتغال، في la ligue ديال البرتغال ماشي هي الاولى في البرتغال. هادشي حماق، فهمتيني؟ غير ذكريات وصافي. هادي مورينيو بالنسبة لي حمامه ميته، the one ما يبقاش the one ولا the second، صعيب صعيب يبقى the one. ونشوفوا ها هو العام الجاي جاي، ها هي ال Champions League جايه، ونشوفوا اش بغا يدار. اما باش يكتب لك بنادم ديك 16 Champions League دونالد وهي تتشارجا، ها اللي تيتشارجا هاك شتي، ها هو مزيان. والله لا باقي تيتو Champions League برا، انا نحلف عليها، لا لا باقي تيتو. انا بغيتو تا خصكم ترجعوا كريستيانو تاع شحال هادي عاد تردتوها، اما والله لا باقي تيتو بهاد الوسط هذا وبهاد التشكيلة هادي وبهاد مبابي، والله لا حلمتو بها. واخا تصوروا معاه دابا غتهضر، لا تنهضر ماشي تنهضر، تنهضر ب le vrai. مورينيو التشكيلة اللي عنده شحال هادي ولا زيدان راه كانوا تيلعبوا بوحدهم، بحال مثلا غوارديولا فاش كان عنده ميسي تتحشم تعطيه التعليمات، بنادم عارف اش بيدير، فهمتيني؟ انت عندك ميسي وعندك كزافي وعندك بوسكيتس وعندك انيستا وعندك اللعابه الواعرين، اش تدخل تقول لهم؟ تقول شو اسمع اخا ميسي، دابا خويا ميسي انا نعطيك واحد الخطة، والسيد تيلعب راسو، تحشم تمشي تقول ليه الخطة. كيما طرا مع زيدان، زيدان غيمشي عند كريستيانو يقول ليه شوف اخا كريستيانو ما باقيش دير هاد اللعبة، هاد اللعبة ما مسلكش انت، ما يمكنش. هادوك لعابه robotiques تيخدموا راسهم، هادوك بحال هادوك AI عارفين اش تيديروا، فهمتي؟ هذا غيلقى مشكل مع فينيسيوس، فينيسيوس بكي كبير، فهمتي؟ فينيسيوس تيتاثر عليه الجمهور، تيبقى تيتسب مع الجمهور. اللعابه جداد ما عندهمش mentalité ديال اللعابه، واخا تسب تقول لي بيتي هو مفوكسي على الماتش، تيخلي كورتو اللي تهضر. ولكن انا الله يعاونو، فهمتيني؟ good luck، good luck عشيري، الله يسخر ليه الامور. وحنا صراحة انا شوف شتي مورينيو لا جا للريال وبدل الريال داكشي اللي بيت، بغينا فرقه واعرة، حيت الريال هاد العام هذا ولات خاريه بالرجوله، ما بقاتش compétitive. بين هذيك حلاوة الكلاسيكو ترجع وبينا بحال قلتي الريال توعر شويه، حيت الريال ولا تنجيو تنحطوه فيها وتتمشي، تيمشيو تيبكيو تيعاودوا عندنا 15 Champions League. صافي بغينا شي ريال زويونه واللعب يكون زوين واللعابه واعرين باش نلقاو مع من نافسو، حيت راه ما بقاش عندنا منافس في la ligue. ديك الساعة كنت تسمع البارسا والريال، دابا ولينا تنتنافسوا مع اتلتيكو مدريد ودوك فالونسيا ودوك اليتشي، ولا تلقاو معاهم مشكل. اما الريال ما بقاش بالنسبة لنا حنا عائق. هادشي اللي كاين، وهادشي اللي كاين. جي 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 الله يسخر لهم الامور، الله يسخر لهم الامور اخويا، الله يسهل عليهم اخويا، الله يسهل عليهم. plan. الله بيب غوارديولا صافي تا هو سلام مع السيتي. شو سبحان الله العظيم، لبست السيتي وسلام مع السيتي. بيب بيب يا بيب، حاروا فيه الاشعار، حاروا فيه الاشعار يا خويا بيب، باش منك يا Champions League. وكلاعب واعر، كلاعب لاعب برشلوني. thank you بيب غوارديولا، والله thank you. حتى فاش كان مع الريال كان تيعجبني والله العظيم، زعما فاش كان مع البارسا واعر واعر. فاش كان مع البارسا شو شحال من Premier League دا، 1 2 3 4 5 6 les Premier League، 1 2 3 4 5 ال FA Cup، 1 2 5 les FA Cup، 1 2 3 Community Shield، Champions League وحده، Super Cup. راه the best، the best for me والله the best. انا صحابني واش زعما باقي يبقى معاهم، بارك عليه صراحة، دوزها في الكره بيب غوارديولا كلاعب وكمدرب. بالنسبة لي من المدربين الناجحين صراحة الله، اللي نجح كلاعب ونجح كمدرب. جي جي وانتو حشو داك الاجواء ديالو. جي جي بيب غوارديولا اخويا. اش واقع؟ اش اليوم هي كاين الاعتزال. دانيال كارفاخال leave ريال مدريد with 27 trophy only in fewer than لوكا مودريتش. تا هو اعتزل. ايوا 20 نقدر نقول لكم اش غنقول لكم؟ اش فينا هو؟ صراحة داني كارفاخال انا بالنسبة ليا دوزها تا هو مع الريال صراحة، وهذا واقيلا هي ال end of era، واحد ال era تاع كريستيانو كروس مودريتش، اخر واحد بقى فيها هو مودريتش، واقيلا هو كارفاخال ياك. يعني صافي فهمتيني، صافي dommage، صافي غادي يرحل كارفاخال، غادي ترحل مع ريال مدريد. والله صعيب باقي يرجعوا لهاد ال era هادي تاع مودريتش كروس les Champions League، بقينا كانوا داو ثلاثة متابعين ياك، ثلاثة متابعين، كريستيانو مودريتش كروس راموس كورتوا، دوك الطبقة ديالهم. لا بلان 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 داو جوج متابعين ماشي ثلاثة ياك. بنزيما لا صافي end of era، end of واحد ال era سالات صافي. انت هي هادي هي end of the era فهمتيني. كان الوحيد اللي باقي هنا هو كارباخال فهمتيني بالرجوله. هادي هي احسن époque تاع ريال مدريد الدراري بالرجوله. مارسيلو what the fuck، شنو هو هادشي هذا؟ هادي بالنسبة لي احسن era تاع ريال مدريد الدراري. كيلور نافاس العملاق، راموس احسن مدافع بالنسبة لي انايا، داز على مر التاريخ بالرجوله، من احسن المدافعين، top 3 ديال احسن المدافعين اللي دازوا في العالم، top 3 ما بين top 3 و top 5. خيالي راموس واعر، قائد خيالي فهمتي. ما بقى فيا الحال كيفاش دخلت على ريال مدريد. كروس من احسن الوسطاء في العالم بزاف، فاش مشات بانت بلاصتو. فاران تا هو دوز مع الريال واحد l'époque زوينة. بنزيما تا هو بالرجوله ختمها بكره ذهبية معاهم. كريستيانو ما نهضروش عليه، legend. كازيميرو كان تيجيني شوية منفوخ بالرجوله، ما كانش تيعجبني حيت كان تيلعب حدا كروس، وكروس كان تيبينو زوين. بالنسبة لي كازيميرو ماشي واعر، نقي نقي. مارسيلو خيالي بزاف. كارباخال تا هو مزيان زوين دوزها. اسكو مودريتش تا هو لوكا خيالي بالرجوله. و اخر واحد كان بقى هو كارفاخال، دابا مشى end of era، واحد ال génération صافي مشات الله يعاون بالرجوله. عمرك باقي تلقى شي لعابه بحال هادو، صعيب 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 صعيب. انا بعدا هادو كلهم شفتهم. هادي هي ال golden era تاع ريال مدريد بالرجوله. هادي انا بالنسبة لي هي ال golden era صراحة الله. فاران راموس ويلي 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 ويلي. ايوا عشيري الله يصبر الرياليين عشيري، الله يصبر الرياليين. لا شوف انا تنقول لي كاين فهمتي، زعما ماشي حيت بارساوي متعصب ولا شي حاجة، والله الدري تنقول لي كاين قسما بالله والله العظيم.